عادل امام محلاه قبل قال السينما المصرية ام السينما العربيه، السينما التونسية بوها. يا عادل امام، ومصر ونستعرف يا عادل امام، مصر ام الدنيا، تونس بوها. Pas du tout، pas du tout. هو ضحك، عمل جو، فازة. هو قال السينما المصرية أم السينما العربية، وأنا قلت له السينما التونسية بو السينما العربية. كل واحد يدافع على بلاده وعلى درابوه، مع احترامنا ليهم ونحبهم. هو قال مصر أم الدنيا وأنا قلت له مصر تونس بو الدنيا. ايش فيها عيب ولا؟ خالصين معناتها. لا، معناها pour l'équilibre كهو. خالصين. اي كهو، y a rien de méchant. بالعكس هو ضحك، mais l'ambassadeur ظهر الاقامة نتاعهم تنرفز. تاع مصر. سفير مصر تنرفز. تعمل لنا ازمة معناها. لا، mais الحقيقة علاش توجع؟ Qu'est-ce qu'il y a de méchant اني قلت تونس بو الدنيا؟ ويني القباحه؟ ويني قلة الحياة؟ وعليه هما يجيو بلادنا يقولوا مصر ام الدنيا، ام الدنيا، وتونس شكون؟ نحن اسسنا القاهره، تونس. كيفاه؟ تونس اسست القاهره.